السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا مليح. اليوم نقول فيديو حنبداو. بون راني في الدار، راني حنقلع ندير نقول فيديو نوفو. اليوم فيديو ان بي بارتيكولير باسكو انا حنشوف كونسيسيونير جديد. هذا الكونسيسيونير جا في دوده. رحت هضرت معاه البارح، قال لي تقدر تجي تفيلمي، دونك الى اكسبتي. دوك نروحو نفيلمي ونوري لكم الكراس اللي عنده. هو عنده كراس يعني لاباس بهم. نهضروا معاه نشوفوا واش كاع يبروبوزي لكم سيرفيس، نقول لكم البلاصه. و ديجا اللي جديد معنا، اللي جامي شافني انا وكاسكو جو باسوني دو طوموبيل، وندير لي فيديو في اليوتيوب باش نبارطاجي لا باسيون. دونك ابوني، دير لا كلوش كوم صا باش يوصلك كاع جديد، لي بري تاع الطوموبيلات جديد، كاع الطوموبيلات. اي ا تو سويت. والبراد خويا لاباز. عدنا، راني وصلت للكونسيسيونير، دوك نوريه لكم. دوك نقلب الكاميرا ونوريه لكم. هاولي الكونسيسيونير بون اسمه بي ام اودو، مكتوب شراء بيع وتبديل اشا فونتربريز. جاي قدام طاكسيات تاع دوده اللي يدو الفوكا. كي تكون طالع من دوده، كي تكون جاي من دوده طالع لقليعه، وكي تكون هابط مقليعه فير الجي. هذا هو هنا جاي كونسيسيونير. بون دوك ندخلو عنده ونفيلمي كاسيلي ان انتيريور في الاكستيريور. هايا رانا داخل كونسيسيونير. بون نبداو بالخشين ديريكت، نخشوا اللعب قباله دوكا، يعني ليفل فريمون تري هارد. عنده طوموبيل فريمون شابين دو تري بون كاليتي، تري بروبر. يصارحكم على كلش. جينيرالمون لا ماجوريتي امبورتي، كاين شويه اللي ماشي امبورتي، عنده ميكس دو لامبورتي ماشي امبورتي. يبيع بون يفي دو لا فونت دو لا روبريز اي دو ليشونج، يعني يبدل ويبيع ويشري. دوكو تحبوا تفوتوا عليه تسيبوه كيما فهمتكم
الطلعه تاع في طريق الجزائر في دواوده اونتر دواوده وقليعه. تسيبو الشاوروم تاعو كي تكونوا هابطين مقليعه على لاغوش. فوالا قدام طاكسي تاع فوكا واسمو بي ام اوتو. بون بروميير فوتور تاع شاوروم عنده ميني كوبر جون كوبر ووركس. جون كوبر ميني كوبر كيت جون كوبر ووركس ماشي لا جون كوبر ووركس يعني لا دوريجين مي سي ان كيت تري بو كيت دبليو. بون نشوفوها فيت في باش نكملوا لي زوتر فواتور باسكو الشاوروم معمر بالطوموبيلات. دونك نبداو. عندنا جون كوبر ووركس فيها كاع الكيت، فيها لا كانوط ني داباي، فيها لي دو بوند لي بوند نوار افيك دي تري روج، فيها كلش مصبوغ فيها كاع لي بارشوك بالاحمر، كاع لي تري هادو حمورة، فيها لي ريتروفيزور حمورة، فيها البوندا جون كوبر ووركس، فيها هاد لي بتي لوغو قوة. لا جونت تري بيل جونت جون كوبر ووركس ثاني. لي ديتيكتور دو ريكول، ديتيكتور دو شوك يعني افون اريير. بون فيها طوا احمر ولا كولور غري شويه بيزار بصح بزاف قوه بزاف شباب طايح عليها مع لي فينيسيون هادو فور. بون جون كوبر ووركس معروفه. بون لا بريمير كونكورونت تاعها سي اودي A1 ماشي في جون كوبر ووركس، يعني هذه كيت جون كوبر ووركس فيها سي ان ديزل ماشي اسونس. لا بريمير كونكورونت تاعها اودي A1 سي اون كومباكت سي بارمي لي بلو بيل كومباكت اللي كاين في المارشي اوتوموبيل. ميني كوبر تابع لجروب بي ام دبليو دونك سي ريان ادير في لا كاليتي قوه. بون نشوفوها فيت في ونكملوا لي زوتر فيكول. Bon, aileron. Deux sorties d'échappement. Voilà. Bon, deuxième véhicule c'est un Audi Q7 couleur noire, TFSI essence, 252 chevaux, quattro. Audi Q7 bon الوحش الألماني. أنا pour moi vraiment شوف الله يبارك وحش. Il est vraiment imposant, véhicule très prestigieux. فيه Audi Q7 هذا لا فاز، هذه فاز 2 يعني كاين دو فاز. الفاز الاولى 2006، الفاز دوزيام الفاز دوزيام داروها في 2016. هذا هو يعني بارمي لي بريمي موديل تاع لا فاز 2. فيه العفسه اللي داروها له كاك شوز دو فريمون ريفولوسيونير، سي كو نقصوا له في البوا. لونسيان كيو 7 كان ثقيل وهذا نقصوا له 325 كيلو. سي كيك شوز عجب في الطوموبيلات باش ينقصوا اوتون دو بوا. 325 كيلو في ان فييكول سي كيك شوز دو دينورم. دونك نقصوا له 325 كيلو، دونك ولا بلو سوبل ميم سي il a gardé toujours son gabarit vraiment énorme. وحش ما شاء الله. الوغ بون فيه كاع لي زوبسيون كزينون بيك زينون لي ليد هادو بالنسبه للكيسات حاجه يعني داخله في لا باز. فيه دي جونت 21 بوس اتريي روج مكتوبين فيهم كواترو دو انورم ديسك لي ديتيكتور بارتو. فوالا بون سي ان كواترو افيك دي باغيت. بون هنا فيه الالومنيوم الفيتر سور تانتي. Voilà. L'arrière, la boule d'attelage, TFSI Quattro, la totale, vraiment la totale. Voilà pour le deuxième véhicule. Bon, troisième véhicule de concession, محبوب بالجزائريين يعني Q3, très belle couleur bleue, magnifique, بزاف شابة la couleur. فيه bon, il est très propre, يعني نقي vraiment ما شاء الله. Le Q3 pour moi, le Q3 c'est parmi les compacts, les SUV compacts les plus réussis. Même l'intérieur تاعو قوة. خطات تعجبني على الكيو 5 personnellement. هذا c'est un choix personnel. الداخل اللي عجبني على الكيو 5. من برا c'est vrai que le Q5 il est vraiment meilleur. Bon voilà. Bon on fait des jantes Audi par 20 pouces. S-Line, finition S-Line. Très propre intérieur. Très propre. Voilà. Masha'Allah.
بون هذا فيه 177 chevaux. TDI 177 chevaux. Voilà pour Audi. اللي من بعد اللي هو هيونداي سانتا في كولور نوار جديد مشمع. فيه موتور 2 لتر دو ديزل فول اوبسيون كاع لا توتال. بون سانتا في عاودوا له ديزاين بارابور اللي كان تاع العام اللي فات، شباب بزاف النوفو ميم اللي كان قديم يعني لاباس به، مي النوفو زادو ستيكاوا خدموا قوه. فيه دي جونت بار 18 دو غروس جونت. il est imposant ثاني فريمون كبير في الفوليوم 4x4 فريمون كبير. فوالا هاو كيفاش داير في لا غلوباليتي. دوك نهضروا عليه. بون شفنا لاريير، دوك نشوفوا لافون. فوالا لافون بون بدلوا شويه لي فو، داروا دي فو بلوز ايلونسي، رايحين اون غروس كالوندر. فوالا دي ليد. يعني هيونداي فريمون دارت حاجه شابه الخضراء. سونطا في دي جينيرالمون دايما شباب. بون سياج لي سياج تاعو الانتيريور جي با اكسي. بون الانتيريور ديالو بون الانتيريور ديجا بروميير بوين بوزيتيف باسكو البارح كنت في سبورتيج. بون سبورتيج كنت في سونطا في فاس 1 يعني اللي كان قديم 2018. البارح كنت في واحد عجبني، مي فريمون العفسه اللي كنت ما عجبتنيش فيه كو جو ريبروشو سانتا في سي بيان ليكرون كان صغير. مي دوكا ليكرون فريمون ستيكاوه، داروا ايكرون با مال بور ان فييكول وحش. هذه هي. بون لي سياج سي توجور دي سياج تري كونفورطابل باين. لي سياج سانتا في كبار، فوتاي فريمون فوتاي سياج. فولون تري جولي تاع يشبه تاع الاي 30 شباب، يعجبني خير من القفص القديمه ثاني. فوالا لي سياج خاصينهم. بون هذا السياج تيشو ماشي سياج كبير، مي كوميم شباب بزاف لي سياج شابين بزاف لي سياج تاع سانتا في. فوالا مي خدموا حاجه شابه هيونداي. جينيرالمون سانتا في لي فريمون با مال، دايما مليح سانتا في. فوالا بون في لا كونسيسيون كاين ثاني اون موطو للناس اللي تحب الموطوات. كاين اون موطو سوزوكي 750. بون بيرسونيلمون ما نعرفش مليح الموطوات، مي هذه لي با مال. بون موطوات شابين مي ما نعرف لهمش بيرسونيلمون. فوالا بون في الاكستيريور اون روتروف عندنا هذا اوبيل. عندنا اوبيل 9 بلاس. اوبيل 9 بلاس اسمه ديجا نسيت اسمه، عنده اسم شويه بيزار مي فريمون شباب. بون فيفارو اوبيل فيفارو دبليو 9 بلاس. فيه موتور بي توربو تري بويسون، وفيه كل السورتينتي كاع لي زوبسيون انتيريور تو سكي فو. هابط من فرنسا بيان سور. حاجه شابه. فيه 3 بلاس هنا، 3 بلاس هنايا، فيه 3 بلاس لاريير، فيه ان كون كوف. فوالا بور اوبيل. بون بور لي بري اكسيتيرا ارواحو يقول لكم لي بري تاعو، لي بري تاع شاك فييكول، ولا دومونديو لي انا نفوت عليه نسقسيه شاك فييكول لي بري تاعو، لي بري تاع شاك فييكول. فوالا عندنا ثاني بيجو ريفتر ديزل اش دي جديد في النيلون. يعني النيلون مازال ما نحاش. توت اوبسيون، ديتيكتور دو ريكول كلش. لي انتريسي يعني يجي يسقسي ولا دوموندي لي انا نجيب له لي بري، كومونتي له في لي كومونتير نعطيكم لي بري. عندنا هنايا غولف 7 ستار. موتور تي دي 143 شوفو هاي باين. فوالا جديده مشمعه جديده. ماتريكول مازال ما فيهاش ماتريكول تاع النيلو. بون فوالا وصلنا لفت على فيديو، جيسبر تكون عجبتكم. اذا عندكم استفسار على اي طوموبيل، على اي البري تاع اي طوموبيل، قولوا لي في الكومونتير يعني سون بروبليم. انا دوموندي للسيد يقول لي لي بري. اذا خاصكم كاش انفورماسيون ولا جوزو عنده سون بروبليم، ابواب مفتوحه فريمون ما تري بيان اكوي. انسان طيب بزاف يعني.
فريمون فتح لي بيبانو خلاني نفيلمي ترونكيل. فوالا ان شاء الله. بون n'oubliez pas de mettre un pouce bleu, un j'aime, de vous abonner وديروا لا كلوش باش يلحقكم كاع جديد ان شاء الله. اللي يوغا دي فيديو زياده هاد الخضره. اي تشاو.